الحق دي معك الحق دي معك جمرة المحنة فر اثنين عالحفلة يا الصابر تعنى بعدك صغير تعنى وبر خيارنا شفتوا ميابر التعرف جان لو ترغلوا غنى صغار الشعر صيرها اكابر وتربوشي مثل تاج الوطن لون حمور تودهب محابر شوف الفرق بين روكز وحنا بنادي الشرق بتغنوا قصايد وعن بغني على كراس المنابير اوه قبل ما بابنا الماكن تدقوا قبل ما بابنا الماكن تدقوا كفك ما ربح بالشعر دقوا نحنا باسمنا رفعنا القصايد نحنا باسمنا رفعنا القصايد كسرنا الخصم واعتدنا نرقوا نحنا فكرنا من البحر صايد الضراري وخصمنا الموت استحقوا ولولانا الجبل عسه المايد ولولانا الجبل عسه المايد صدر الخصم بالضرب بشقوا يا حنان كنت هالميدان رايد يا حنان كنت هالميدان رايد وعيونك بالحسد صاروا يزقوا نحنا بالشعر إلنا عوايد نحنا بالشعر إلنا عوايد ومن فضلك عتضطربوش حتى نعرف شو رح نعطيك حقه يلا راحت العاطفه يا احمد يا احمد ضل عالموضوع حايد يا احمد ضل عالموضوع حايد حنا كتير بيعلي خطونه يا ما شغل قوافي الجرايد ورب الشعر بجناحه يصونه يا مرجال بالقطرة ينبايد ويا ما ربح الدنيا ديونه خليلك قلب مغني فرايد وحق العال للايام كونه تلت سنين بيغني قصايد ومروح بالليالي صار الساحة حتى راح ومدبل شفونه يا عرش بيهمني فخري بذاتي طيب يا ابن صغير خليلي ما خليل بمحض ذاتي انا بيهمني فخري بذاتي يا عيوني انا لشهر سيفي في يميني يا ارض الطبيعة رجال هاتي انا لشهر سيفي في يميني يا ارض البري رجال هاتي اوي عينين العناية احرصيني تخلي الدهر يحفظ ذكرياتي قصدت وتحارب وجو امتيني عنها بعد عيون الشماتي يا حنا بخاف بك وحياة ديني انا انسان صدقي من صفاتي بدي فجر بحور السكينة بدي سمعك اخر كلامي ما بدي وحدك ابعتلي ثلاثة يا ابن شعيب يا ابن شعيب بحياتك تأنى
يا ابن شعيب بحياتك تأنى ومج الكاس بالحفل وتهنى عمنبر شعر خاف من الشمات اوخ حصون وين ما رحنا وكنا ورثنا الشعر من اسعد وراتي ورثنا الشعر من اسعد وراتي اختفيت يوم ما صرنا وكنا يا اخ جبينك شبه عن قص صباتي ولون الثلج من اعمال حنا ومتى ما جيت عذكر ثلاثي بدك تخفي وتروح منا اوف اوف نبق للشاعر يعلي شبينه اذا الامطار كانوا عاجبينه اللي بقلوا الشاعر يعلي شبينه اذا الانصار كانوا عاجبينه يا عيوني اسعد كان صاحب اسم عالي زرع بقلوبنا شعر وحنينه اسعد عاش عرش المعالي واله الشعر بوث له يمينه وبعدو عقلوب الناس غالي ومثل السيف في ساعة رنينه خلق رب الورق والارتجالي خلق من قلبنا يشفي عنينه وقنت وقنت شرفت عساحة مجالي دخلك شخصك المجهول مينه الفغالي بقولها ومش راح تغالي الفغالي كان صاحب اسم عالي وانتو للفغالي مجرسين بعد صغير في الفغالي كان ربان السفينة خليه صغير يلا يا خي الفغالي كان ربان السفينة وولاني بغيابه على المدينة الفغالي كان لامع في زمانه ومثل عواطفي او شعري وحنيني او مثل ما كان مرفوع بكيانه نبوغ العقل عادرب وهديني والمغرور مثلك ترجمان اذا بموقف وجار وهجيني اخ انا حاكم عقبة برلمانه واسعد بوس الايام ايده ومثله بوس خنصر في يميني سعيد حياة الله يا ليالي سعيد حياة الله يا ليالي خذي در الحقيقة من خيالي تعيب حياة الله يا ليالي خذي در الحقيقة من خيالي ومثل ما بتصل بي منك عطيني تأمضيلك باسم الكنبيالي عجب ويا شحادي بهالهيئة الحزينة ويا شحادي بهالهيئة الحزينة مثل البوم متصور قبالي يعني ضاعت الفكرة الرزينة وبمنظر يعني ضاعت الفكرة الرزينة وبهالمنظر ضعت وشغلت بالي أسعد كان جوهر بالخزينة أسعد كان عين الناس مالي
اسعد كام هالدرة الثميني، ولولا عارفك محتل بعدو تسمش عيب ما تسمى فغالي. يا ابن الشعيب يا ابن الشعيب خلي البحر مينا تتغني الشبيبي والصبايا، رح تفنى الليالي وما افنينا، على كتاف الجبل عنا سرايا. يا دحدوح ورقاتك طوينا، ولولا جرحتنا بين الروايا، ربع الحق منك ما وفينا، كرامة عمك ظهرنا الخبايا. ولكن جاركم ساعة عمينا، رح بيروح لطعام المنايا، ثلاثي ع ثلاثي الهونجينا، تنطبارة على ظهر المطايا.